تعذبيني وبالك مهني. يا يما ملي دخلت الجزائر واني نسمع في الراي يخرجوا لي غير هاد الغناوات. صبروا وين نحطكم. Buongiorno, cómo estás؟ باش يقولوا هكا. لازم نوريكم لبستي تاع اليوم. اني عامله جو على لبستي تاع اليوم، حبيتها، حبيت واش راني لابسه. لازم نوريكم my outfit today 'cause I love it. تعرفوني انا كي نعمل جو. واليوم عندي اخي العزيز le busy man، ما يحبش يبان. يا ربي، يلا let's go let's go. اسمعوا، عندي des appels نديرهم يوم بعد. Problème تاع GPS حنا. عرفتها عرفتها، GPS. بصح علاش GPS غلط في الجزائر؟ فهموني علاه ما عندنا GPS يديك بلاصة هذيك. عرفتها غلط. لازم يقول لك دوري à gauche، تعير التليفون à droite، repère، ناناني نانانا. وعلاه؟ Why؟ عرفتها، كي شتا انا قلت انا هذه ماشي السمار. ما تحبش تبان هي، قول لهم غير يدك، لهم غير هكذا. ما يحبسش. Hello The Castle Beauty. أنا سيدتي. إن شاء الله pour l'événement on vous prépare. ان شاء الله تخرج حاجة شابه. بالطبع بالتبع. Donc شوفوا لي شحال شابه، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. علاش كي مخبيت لنا الزين ديالك؟ ما فهمتش. ها عندك الحق، انا نقول لك عندك الحق. انا كش نهار نولي ندير لكم فيه خلاص ما زدتش نبان، انا تنديسيديت. En tout cas لا مغاز عندنا les meetings اليوم. انا j'adore faire les meetings هنايا باش نقدر ناكل ونهضر. J'adore. مع من راني؟ مع مسيو عمر طويلب of course. لازم لازم عندي mon bras droit et mon bras gauche راه معايا اليوم. كاع les bras. كاع les bras، كاع راهم هنا. كريمة، عمر. Pour un événement de folie. راه نوجدو événement. شوفوا ماكوش واجدين. شوفوا جات جابت لي الورد. راه لما واحد حيتفكرني هاد Saint-Valentin جابت لي الورد. نوريكم شكون. اصبروا اصبروا هاكا. هاي شحال شباب. صوروا ال logo. هاك باني فلوري. المهم عرفتوا شكون حيدير لنا l'événement. انا نعطيكم غير بشوية les informations. هذا هو قلبك الحنين، عطيتك عمري جيتيني وين كان ايما الغنية. ايوا هذه normalement غادي يكتبوها لي ليا. الله يسهل، انا ما نجمش كنعيش بمل ما قديتش نكمل ما تبغينيش سوفري انا تعذبيني وقلبك مهني وتسهريني كاع الليل. هذا هو الحب اللي وعدتيني، هذا هو قلبك الحنين، عطيتك عمري جيتيني وين كنت انا. J'ai changé la couleur تاع الكولا هذيك دايرتها، هذه خير تبان لكم les mêmes couleurs mais tellement عندنا dégradation de couleur que voilà. Donc لكم le lien تاع هذه، هذه c'est my favorite. هاد la couleur اللي نحبها بزاف. Voilà c'est un beige quoi. خلاص. وراني نشوف هذا كي دايرته. دي معاك ال cachet. Crème، لابسه كريم. يتبع. نحط لكم le lien تاعو exact في ال site. ودوكا تقدروا تعرفوا les couleurs تاعنا تاع les foulards parce que عطيني كي تلحق وتدير على ياسر. خلاص اسمح البنكايه ومن بعد تدخل لكم le lien. عطيني الورقة تاعي ما يسمعونيش. خلاص ولا شي قبل. انا في l'atelier. لا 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 انا لا تعطوني 5 ملايين نطلع نهضر. ماشي مشكل، دخل الصوت madame، pas problème. باش تخرجي باش تهضري بصح عطيني valide discours. نهضر objectif، باش نهضر كاع هذه هي كيحرشوا بك l'équipe تاعك شوية. ايوا واش تهضري لهم اسماء؟ عطينا واش تهضري لهم، واش تهضري لهم في l'événement؟ هذه الحاجة الاولى، التعامل مع المالك الشيء. مالك الشي، مول الشي، كيفاش تتعامل معاه؟ بطريقة خاصه، يعني فهمتي، باش تقنعيه. ديك الهضرة معاك والمعنى على جارك، تعرفوها؟ هذيك هي المقصود. اسمع، مازال ما على بالهاش بالخبر الجديد. انا حنجيب لك اميره كل يوم تجيب لنا خبر جديد. واش كاين خبر جديد غير الخير؟ قولهاش. وشنو هو؟ قولي لي، كاين بزاف اخبار جدد. قولي وراهم دراهم. وشنو هو؟ قولي لي، كاين بزاف اخبار جدد. قولي وراهم دراهم. راح تزيد دير iPhone، tombola، concours، وراح تزيد دير دايزن. هذاك هذه هي كيكيتي. راحي. هاي فاليدات les comptables، برك حبيتي بزاف. نديرها. درتي ديك الخواتات يدخل فيهم الطوموح. شحال؟ يتباع واحد 11 مليون، 12 مليون هكا. صح برك. برك. لا لا، راني حسبتهم دوكا. واش كيجيبي تاع سيلاني؟ l'iPhone شحال يدير l'iPhone؟ باليش نسقسي في الجزائر، لا ما على بالي شحال يدير. شنو iPhone الاخر؟ 15. ما ديريش Pro، ما ديريش Pro Max. ماشي Pro Max، 15. يجي واحد 30 ولا 40. même pas. وش بيه؟ ما فهمتش. البارح البرد، كلبس اليوم col roulé سخانه و manteau يا خشين. المهم عباكم nice sun. عباكم la paperasse اللي راهي عندي نفريها كي جيت هاد المرة interminable، que ce soit personnel ولا professionnel. Bref، بابا لكم ربي يحفظ لي بابايا ومامايا ويحفظ لكم والديكم ان شاء الله ويرحم لي ماتوا. انا sans eux ما بالي كيفاش ندير. ماما مسعفتني بزاف، بابا مسكين ما بلات هو اللي شايد لي لهنا شغل tout ce qui est paperasse، les signatures، هو اللي signé، هو اللي يدير كلش، parce que دارت la procuration. دوك هبلتو مسكين. دوك لازم نلحق عليه البنكه. Déjà البنكه توقع 4 3، وانا باش نروح من القبة نطلع directement les sources على ال raccourci رايحة داير نخرج l'autoroute. ما فهمت باش نخمم انا لما البيت دخل فيا. والله شوفوا، حبيت نحط message منا في ال public كامل l'équipe تاعي، parce que والله عندي une équipe ربي يحفظهم ما شاء الله، اللي نتمناها لكم كامل. يحبوا لي صلاحي ويحبوا صلاح الخدمة اكثر مني. والله شغل دائما نسمع لهم ونسمع les conseils تاعهم، que ce soit ال comptable ديالنا، que ce soit la gérante، que ce soit l'agence تاعنا تاع la com، كاع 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 كاع. شوفوا، عندي مده ملي شفت هاد le gommage تاع فارمامي يدور في les réseaux، دار ال buzz، على بالي بلي تلاقيتو به. وشوفوا، c'est la première fois نشوف un gommage فيه deux couleurs، جاي هكا وهكا. صح، اليوم حنتستيوه كيف كيف باش نشوفوا est-ce que صح واش راهم يقولوا. Bon، ريحته بزاف هايله، يريح ريحه les bonbons. وعباك كيفاش فكرني في les produits coréens، فكرني grave في les produits coréens. ال packaging تاعو بزاف شباب. Donc راح نتستيه ونقول لكم اذا vraiment واش سمعت عليه ولا لا لا. Alors الحاجة الاولى هي le packaging. نهضروا قبل على ال packaging. Packaging rien à dire، بزاف هايل. Donc même les couleurs et tout، et c'est la première fois نشوف un gommage فيه deux couleurs. وشوفوا كيفاش مخدوم، جاي un gommage. Donc هنايا حندير ال crash test معاكم هنايا pour la première fois. Donc ناخذ une petite quantité، bien sûr لازم نشمخ يدي بالماء و نبدا نحك هكا كيما راكم تشوفوا. Remarquez، شوفوا كي تحكوا به راهو الناس تاعو في la peau et il hydrate. شغل كيش نفهمكم؟ لازم تستيوه. ما كنتش نفهمكم هكا، mais لازم تستيوه. ما كنت تشوفوا في la vidéo كيفاش يولي هكا جال، يولي موس. Voilà، تقدروا تغونوا وشوفوا une quantité صغيرة تقدر شحال دير لكم. Voilà، donc هاي ليك et j'ai rincé، voilà، ينشف la peau وتحسوا بلي la peau تاعكم راهي propre و hydratée. يمد هكا وريحتها ما نحكي لكمش الريحة شحال شابه. Donc هاي لك في الشمس باش تشوفوا. Donc franchement شفتوا، شوفوا، يمد واحد hydratation ماشي normale. شغل مع الاول يكون gommage ومن بعد يولي شغل gel douche. Franchement بزاف بزاف هايل، que ce soit ريحته، que ce soit كيفاش يقشر la peau، كيفاش يخليها hydratée. شوفوا شغل دايرة crème، alors والله ماني دايرة crème hydratante. هو شوفوا la peau تاعي راهي تبرق franchement، ويخلي واحد الريحة في la peau بزاف هايله. شغل فكرني vraiment في les produits Lush. اللي يعرفوا les produits Lush، grave grave les produits Lush، grave grave. كان عندي un gommage كنت نشريه عندهم، vraiment فكرني فيه. شغل hydrate la peau، فيه شغل الزيت بزاف هايل. Donc c'est la marque هادية gommage magique، وصح magique parce que يكون des grains هكذايا وبعد يولي un gel douche. تقدروا تحبوا تحكموا الليفه تاعكم وتكملوا تدوشوا به. روعه روعه روعه، بزاف بزاف عجبني. Voilà، et c'est voilà، المكونات كاع مكتوبين لهنايا. Franchement فارماميل. Bravo, je valide, je valide, je valide. بزاف بزاف هايل. الناس اللي يحبوا les gommages ويحبوا هكايا يفحفحوا روحهم، رائع ويريح بزاف مليح. ما على باليش اذا راكم au courant ولا لا لا، باللي راهو كاين le premier salon international de tourisme médical et clinica هنايا في صافكس. Donc بدا اليوم، مازالهم غدوه غير غدوه. ما تزابيوش هاد la story، اسمعوني واش نهضر لكم. Donc راهو موجود l'hôpital de اجيبادم. اجيبادم راكم تعرفوه، اجيبادم ترك، راهم موجودين لهنايا في صافكس. فرصة لكم انكم تروحوا، اللي عندهم، اللي حابين يروحوا يعالجوا في الخارج، اللي عندهم des maladies و حابين la prise en charge كامل، يروحوا يداويو في الخارج en Turquie في l'hôpital de اجيبادم. En tout cas la réputation تاعهم كنتو تعرفوها، غنيين عن التعريف. انا وحده déplacيت معاهم déjà وعندي ال vlog، تروحوا تشوفوه في اليوتيوب، عندي ال contenu اللي درته لهم. Donc يعني انا شفت يعني الله يبارك، c'est un hôpital غني عن التعريف وعندهم فروع في بزاف بلدان. Donc راهم موجودين في صافكس. Donc c'est une opportunité الناس اللي راهم حابين يعالجوا في الخارج انهم يروحوا. و le groupe médical turc de اجيبادم راهم موجودين لهنايا، راهم في الجزائر، راهم في صافكس. Donc عندكم، bon، اليوم c'est bon راح الحال، غدوه وغير غدوه. Donc اللي راهم حابين يروحوا يعالجوا في الخارج ولا عندهم un malade اللي راهو حاب يروح يعالج في اجيبادم وحابين plus d'informations et tout، يروحوا. Même تماك ma copine اسماء اللي شوفوا، انا اسماء c'est une Algérienne اللي تخدم معاهم، اللي شوفوا ما كاش نهار بعثت لها un dossier تاع وحده قصدتني وحابة تروح تعالج في اجيبادم وما فرتهالهاش وما وقفتش معاها et tout. كاين بزاف، كاين بزاف، يعني الله يبارك، ربي يكثر من خيرها ان شاء الله يا ربي وفي ميزان حسناتها. Je tiens à la remercier هنايا parce que كاين بزاف des gens كي هضرت على اجيبادم يجوا ليا: اميره، هاكي dossier et tout، et كاع عاونتهم ويعطيها الصحه. Donc خليكم ال compte تاعها ال personnel، اللي عندهم هكا عندهم حابين يعني des informations et tout، نخليكم compte تاعها ونخليكم compte اجيبادم arabique ليف بالعربية باش تفهموا، parce que turc مكتوب بالتركيه. Donc voilà، قلت لكم هاد le salon راهو موجود هنا في الجزائر في سافكس. Donc روحوا l'hôpital تاع اجيبادم، راهم هنايا les Turcs، قلت لكم ال groupe médical تاعهم راهو هنايا. اغتنموا الفرصه، روحوا اللي عندهم des dossiers ولا حابين يروحوا يداويو في الخارج، اللي عندهم un malade وعندهم مع يعني عندهم des difficultés ما عرفوش كيفاش يديروا et tout et tout. Donc هنا هما جاو برجليهم لهنايا وراح يفتحوا البيرو تاعهم في ديدوش مراد قريبا ان شاء الله. هاد البيرو راح يكون bureau liaison هكا باش يعودوا يتريتيو les dossiers لهنايا وتسهل الامور، surtout شوفوا surtout عفسه تاع مرض. والله انا فرحت كي سمعت الخبر وانا partagيتو معكم. Et même اسماء اللي là-bas، غدوه انا حنكون تما، اسماء راهي تما تعاونكم، تهضر عربية et tout. Donc تكون تما، انا نكون تما l'après-midi ان شاء الله. Donc voilà، هذا ما كان، جوزو غدوه غير غدوه. وهذه هي، وربي يشافي الجميع ان شاء الله ويسهل لكل مريض انه يتعالج، parce que هذا اقل حق، يعني اقل حاجة الواحد يقدر يتلقاها. Voilà.